السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا النهاردة عملت السمك المشوي في البيت ومن غير دخان ومن غير أي بهدلة في الشقة. تعالوا نعمله مع بعض، وكمان عملت له تتبيلة خطيرة بجد. تعالوا نعمله مع بعض. بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وما ننساش طبعا نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط لايك للفيديو. ويلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله. أول حاجة أنا جبت طبعا السمك بتاعي وابتديت ان انا اغسله كويس، وبعدين هنبدأ بقى ان احنا نعصر عليه ليمون ونحط عليه معلقة من الملح. ليه بقى؟ علشان السمك من جوه المشوي يبقى اللحم نفسه يبقى طعمه يعني متحدق كويس. تمام. بعد كده بعد ما حطينا عليه الليمون والملح نرش عليه بقى شوية الملح ونقلبهم بقى كويس جدا. ده طبعا بيضيع زفارة السمك وفي نفس الوقت بيخلي السمك طبعا زي ما قلت لكم مملح شوية. وبعد كده بقى نقلب كويس جدا السمك ونتأكد ان الملح وصل. او بالمناسبه كمان انا شلت المراره اللي جوه، احنا كنا شايلينها قبل كده في فيديو مره قبل كده عملناه. ولو مش هتعرفي تعمليها تطلعي المراره بتاعته، بقى خلي بتاع السمك ممكن تطلبي منه ان هو يعملها. بعد كده بجيب الرده وبعدين ببتدي ان انا اجيب صاج للفرن. وبعد كده هنجيب بقى السمك بتاعنا ونبتدي ان احنا نبله في الرده كده كويس جدا بالشكل ده. وبعد كده بعد ما اتاكدنا بقى ان السمك كله بقى فيه رده، انا طبعا مشغله الفرن ومشغله الشوايه. وبعد كده نرص بقى السمك بتاعنا طبعا عشان الفرن يسخن كويس جدا. وبعد كده شايفين انا بقى يعني حاطه الشبكه بتاعه الفرن تحت شويه، يعني مش حطاها فوق عشان السمك بتاعي كان كبير. لو السمك بتاعكم صغير يبقى حطوا الشوايه فوق عشان طبعا ما ينشفش معاكم، انما فحطيت الشبكة في النص عشان يستوي براحته. بعد كده بقى عندي بقى التتبيلة بتاعة السمك بتاعتي، حطيت بقى شوية كده من التوم، راس توم، وبعدين عليهم بقى طماطمتين صغيرين، قرن فلفل بارد. لو انتوا حابين بقى تحطوا الحراق ممكن نحط قرن حراق مفيش مشكلة. وبعد كده نحط عليهم بقى، يعني انا حاطه بقى بقدونس على كزبره، يعني حوالي كده ايه حزمه صغيره من البقدونس على الكزبره. طبعا بيدي ريحه حلوه قوي للسمك. عايزه اقول لكم التتبيله دي بتبقى طعمها خطير. وبعد كده بقى تعالوا نحط شويه توابل بسيطه كده. نحط بس الاول عصير الليمون بتاعنا، اعصر ليمون طبعا، يعني انا بحط بقى ليمون ايه، يعني زودوا بقى في كميه الليمون زي ما انتوا عارفين طبعا السمك بيحب الليمون، فهنحط كميه ليمون محترمه. يعني انا حطيت كده ليمونتين كده، ابتدي ان انا اعصر ليمونتين كبار كده، ننزل بعصير الليمون بتاعهم. وبعد كده بقى تعالوا نحط بقية التوابل بتاعتنا. وهو السمك يعني بعد شوية الخضار دول مش محتاج اي توابل تانية، بس هنحط طبعا شوية بس من الكمون ماشي يعني، وبعدين وشوية ملح، يعني هو دي التوابل اللي احنا هنحطها مش اكتر من كده. هننزل بنص معلقه كده من الكمون. لو عايزه تحطي كزبره مفيش مشكله، ممكن نحط كزبره ناشفه. وبعد كده طبعا مش هننسى الملح بتاعنا، وناخد بالنا ان احنا طبعا حاطين في السمك اصلا من جوه ملح محدقينه شويه. فيعني انا حطيت كده معلقه كده من الملح، معلقه ونص كده. وبعد كده هنزل عليهم. انا بحب يعني احط بقى هريسه الشطه. هريسه الشطه بتخلي السمك بتوديه في حته تانية خالص، بتخلي طعمه حلو قوي. لو ما عندكيش هريسه شطه ممكن نحط اللي هي الشطه السوداني. وبعد كده بقى ناخد بقى الكلام ده كله نضربه في الكبة كويس جدا. ضربنا بقى كل الكلام ده في الكبة. عايزه اقول لكم بمجرد ما بنفتح كده الكبة بنشم ريحة تتبيلة خطيرة حلوة قوي التتبيلة دي. ناخدها بقى ونركنها على جنب ونشوف بقى السمك المشوي بتاعنا في الفرن وهو بيتشوي. شايفين بقى التتبيلة؟ بصوا الجمال بتاعها ما شاء الله. نركنها بقى على جنب، طبعا ندوق بس الملح بتاعها، لو حسينا ان هي محتاجة شوية ملح ممكن نضيف شوية ملح. السمك بتاعنا بقى في الفرن هنا نبدأ ان احنا نقلب بقى السمك. يعني بصوا في جزء اتحمر، يعني في جزء بيبقى تحت الشواية على طول، ناخد بالنا ايدينا بقى في السمك على طول. في جزء بيبقى تحت الشواية على طول، فنبدأ بقى ان احنا نقلب السمك شمال ويمين كده. وبعد ما ياخد لون من الجنب ده نبدأ ان احنا نقلبه الجنب التاني، ونفضل نقلب في السمك لحد ما ياخد طبعا درجة الشوي بقى اللي احنا بنجيبه من بره كده بيها، بيبقى بقى من كل الجهات. زي ما قلت لكم بقى الفرن بتاعي شغال والشوايه شغاله. وبصوا بقى ما شاء الله، بصوا طلع بقى عامل ازاي ما شاء الله. كده اتشوى بقى من كل الجوانب بقى، وشايفين الجمال واللون الجميل ما شاء الله. ناخدها بقى، ناخد السمك بقى وهو سخن، اهم حاجه وهو سخن كده ما نسيبهوش يبرد. ليه بقى؟ عشان يتشرب التتبيله كويس. هنجيب بقى الطبق بتاعنا وهناخد جزء من التتبيله ننزل في الطبق ماشي من تحت، عشان طبعا السمك لما نيجي نحطه يبقى ياخد ايه الطعم طبعا من تحت ومن فوق، وكل السمكه تبقى متبله كويس. وناخد بقى السمك بتاعنا نرصه بقى على التتبيله كده بالشكل ده اهو. شايفين بقى السمك؟ عايزه اوريكم بس السمكه، بصوا اخدت اللون ومستويه طبعا
هتحسوا ان هي ناشفه شويه، بس ما تقلقوش على فكره، هو ما اخدش معايا في الفرن يعني نص ساعه او اقل كمان يعني. تمام. وزي ما قلت لكم طبعا هو عشان كبير اخد وقت شويه، انما لو هو سمك صغير مش هياخد معاكي وقت خالص. بس على الاقل كفايه ان هو يعني ان انت عاملاه بنظافه، وطبعا مغسول بقى كويس ومنضفاه كويس، فيعني ايه هتاكلي الحاجه كده بنفس. بعد كده بقى بعد ما حطينا السمك بتاعنا هنبتدي ان احنا نرص كده، وبعدين نحط بقى من التتبيله على السمك برضو بالشكل ده. بس ناخد بقى السمك كله الاول، وبعدين نحط بقى التتبيله. هقول لكم بقى لو انتوا حسيتوا ان هو نشف هتعملوا ايه دلوقتي، بس هو ما نشفش معايا، هو طري خالص على فكره. هناخد بقى من زي ما قلت لكم التتبيله بقى، ننزل بالتتبيله على السمك كله بالطريقه دي. شايفين بقى ما شاء الله بقى التتبيله، طبعا الليمون بقى بيخلي التتبيله سايله شويه، والطماطم طبعا، فبتنزل بقى بتتشرب السمك كله من التتبيله. اهو بصوا، بس كده تبلنا بقى السمكه بتاعتنا، وكده اتأكدنا بقى ان السمك كله وصله التتبيلة كويس قوي. ناخد بقى بعد كده هنعمل بقى خطوة مهمة جدا في السمك ده. هو انا هعمل الخطوة دي عشان حاجتين. هقول لكم دلوقتي ايه الخطوه اللي احنا هنعملها. ثواني بس نحط بقى التتبيله كلها الاول بس كده، وتعالوا بقى نعمل الخطوه التانية. الخطوه التانية بقى في السمك ان احنا هنجيب بقى ورقه زبده ونغطي بيها السمك ده. طبعا لو ما عندكيش بقى ورق زبده وورق فويل، ممكن ان انت تلفيه في كيس، يعني مفيش مشكله. يعني كان زمان كنا بنلفه بكيس كده، كان بيبقى طبعا طعمه حلو جدا، وبيبقى طلع طري جدا وطعمه حلو. انا بقى بجيب ورق الزبده بغطيه بورق الزبده، وبعد كده طبعا نجيب ورق الفويل ونقفله كويس. ليه بقى بعمل الخطوه دي؟ الحاجتين: اول حاجه السمك يتشرب التتبيله كويس قبل ما ناكله، وياخد الطعم التتبيله اللي احنا عاملينها. وتاني حاجه لا، عشان لو السمك نشف معاكي شويه فده بقى بيطريه ويرجعه تاني جوسي كده وطعمه حلو جدا. بس كده خلاص السمك كده خلص معايا. ناخده بقى كده نحطه على جنب، ويعني شويه كده، يعني 10 دقايق كده ولا حاجه، لحد ما يبدا بس ان هو يتشرب من التتبيله. هيكون بكده تمام جاهز، وتقدميه بالهنا والشفا. شايفين بقى الطعم؟ عايزه اقول لكم الريحه بقى ملهاش حل. جربوه ان شاء الله هيعجبكم، ولا دخان في الشقه ولا بهدله ولا اي حاجه، وكمان مضمون كده في البيت، وحاجه نظيفه، وحاجه ان شاء الله هتعجبكم قوي. وبصوا السمكه بقى من جوه، هوريكم بقى السمكه من جوه طريه زي ما شفتوها في اول فيديو. بصوا ما شاء الله، شايفين بقى السمكه طريه جدا، وكمان مستويه من جوه، ولا فيها بقى دم ولا الحاجات دي خالص. بصوا ما شاء الله، بصوا السمكه اهي خلاص كده يعني. ما شاء الله يعني ان شاء الله لو جربتوه هيعجبكم جدا، وكمان التتبيله خطيره. جربوه بقى وقولوا لي رايكم ايه. ما تنسوش بقى اللايك وتشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.